مجموعة عوامل ساهمت في تطوير وعصرنة وتحديث شبكة النقل بالسكك الحديدية بالجزائر، أهمها تلبية حاجيات المواطن في الخدمة العمومية، وأخرى لمواكبة التنمية المستدامة، وكذا عامل البعد الاقتصادي الذي حتم علينا إنشاء خط سكة حديدية يربط شمال البلاد بالهضاب العليا والجنوب الكبير. عدة ولايات من ربوع الوطن استفادت من هذا المشروع الضخم الذي ينطلق من الجزائر العاصمة مرورا بالبليدة، المدية، الجلفة، الأغواط، غرداية، ورقلة وأضرار. المقطع الرابط بين البليدة وقصر البخاري هو قيد الدراسات وسينطلق في الأشغال قريبا، أما المقطع الممتد من قصر البخاري إلى الأغواط مرورا بكل من بوغزول وعين والسارة والجلفة على مسافة 290 كيلومتر فهو قيد الإنجاز ويعرف تقدما كبيرا. فقد انطلقت أشغال وضع السكة الحديدية على مستوى ولاية الجلفة، وتم الانتهاء من حفر نفق على مستوى نفس الولاية. وكلت مهمة إنجاز هذا المشروع الضخم إلى مؤسسات عمومية ذات خبرة في الميدان، وهي كوسيدار للأشغال العمومية، وكوسيدار للمنشآت الفنية، سابتا، إفراراي، سيرور، وإستال. هذا الخط الاستراتيجي الذي سيتم إيصاله إلى غرداية وورقلة وحاسي مسعود من جهة، والمنيع وأضرار وتمنراست من جهة أخرى، وتعرف دراسات هذه الخطوط تقدما ملحوظا. يعتبر هذا الخط بمثابة انطلاقة كبيرة للمنطقة نحو العصرنة، بحيث يتميز بسرعة 220 كم في الساعة، وموجه لنقل المسافرين والبضائع، كما يسمح بخلق مناطق صناعية ولوجستية للنهوض بالاقتصاد الوطني. كما جهز الخط بأنظمة جد حديثة من اتصالات وإشارة. تسمح هذه المشاريع القاعدية الكبرى بتنمية المنطقة وجعلها تلعب دورا كبيرا في رفع مستوى الاقتصاد الوطني من جهة، ومن جهة أخرى فك العزلة عن المناطق النائية وخلق تنمية مستدامة، وجعل من ولاية الجلفة تلعب دورا محوريا في الاقتصاد الوطني.